يا الله يا الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين. أما بعد، برنوني كينيا كان أرآ وايما أنبياء تك أنبياء ربين إساني فقوده صفوتا توكو توكو كأنبياء ملن بينه كأنبياء نمال إراكل كلسو تره اتفوفين سماساني مال جدا. قال المؤلف رحمه الله رحمة واسعة: تنبيه آخر هبجيس براجرة: لا يجوز أن يقال إن اسم نبي الله لوط مشتق من فعل اللواط، لأن اللواط لفظ عربي وهو مصدر لاطة، ولوط اسم أعجمي. هم بقى شريعة كيستي هنجوج مالتو هنتانه نبينا لوط عليه السلام مكان إساني فعلي يوكان دلقا بدا يوكا دلقا فكتا لواطا كجد مكان إرى مكان إساني فود أمجتشو وان هنتاني جده مالي جنان لواط كجد مكوني فعلي يوكان جتشا عربني اتفيدمتو سير لغة عربا كيستي مكا يوكان يموتو وان عربيفا لغة عربيفا إرى كفود أمي وان تهيف مكان سيدنا لوط عليه السلام أعجمي وان تهيف كنافو ولهم فدأتو ولين ديمو جتشو لواطا سن الراي مكان إساني جتشون لواطا دلقا بدا يوكان فكتا كجنو كن كلمات يوكان جتشوتا أفان عربا كيس جراني الرادوفه مكان سيدنا لوط أمو أعجمي وان مكا أعجمي وان تهف إسراهم فود أمني جنة إسان دلقا فكتا أكنا كنرت تيركي سرا كل سن نر جراتا جتشو. تجب العصمة للأنبياء من الكفر والكبائر وصغائر الخصة قبل النبوة وبعدها. أنبياء وان همالي صفاتا توكو توكو تا إسانين همالي إرا كل سن دركما جي وان إسانين همالي هم درا كل سن دركما. wanti tokko wanti namoonni sammuun isaanii dadhabaa ta'e gara isaaniitti sifa takka erkisan akkuma kana duras dubbannee ammas waa'ee sayyidina Luut irraa dubbannee ifa baafne kanatti namni tokko waan takka tokko itti erkisuun mala anbiyaa'otatti kun hundi waan isaan hin malle waan ta'eef isaan irraa qulqulleessuun nurratti dirqamaa ربيتو كل سوان تهف. والأنبياء عليهم السلام معصومون أي محفوظون حفظا تاما من الوقوع في الكفر. أنبياء توني كفري كيسبوء إرى ربين إسان تيسجرة إسان كفرين إسان الرتهم ملو جتشو كفري كيسهم بؤني فليس فيهم من يعبد غير الله لا قبل النبوة ولا بعدها. أنبياء أسو ربين وحي إسان الرتبوسي نبي إسان هنقولين درت سندرت اللي كفري كيسا هنبوان سنبود اللي كفري كيسا هنبوان جتشو معاصي قرقودا كيسا اللي سندر اللي هنبوان سنبود اللي هنبوان جتشو. تنبيه: قول سيدنا إبراهيم عليه السلام عن الكوكب حين رآه قال هذا ربي. جتش سيدنا إبراهيم عليه السلام آية كيسة ربين إسان الردبته واي أرجي الرايو كان باتي الرايو دبته قال هذا ربي جتشون إسانيس فهو على تقدير الاستفهام الإنكاري. تقدير استفهام إنكاري تراي جتشو استفهام إنكاري جتشون سير لغة أفان عربا كيستي وان هبتشيسا نمني توكو نما هبتشيسو داف يوكا موتو وان توكو إنكارا جتشو داف kanatu rabbii kiyya akka isin jettanitti akka jechuuti jechuudha kana itti fedhan sayyiduna Ibrahim alayhi salaam. Kana jechuun kuni baatii san yeroo argan yookaan urjii san yeroo argan kanatu rabbii kiyya akka isin jettanitti
Kana wanti itti fedhame akka seera luga afaan arabaattillee aayaan tun kanumarratti fassaramti jechuu. فكأنه قال أهذا ربي كما تزعمون كانت ربي كي أكا إسن جتنت أكا إسن يادنت جريني جرى إسان دبسان سن الرد دي بسيجو ثم لما غاب قال لا أحب الآفلين. قال الإسفرايني بين إبراهيم بقوله لا أحب الآفلين أن من حل به من المعاني ما يغيره من حال إلى حال كان محدثا لا يصح أن يكون إلها. أني كاليت كان هنفدو جتون سيدنا إبراهيم ربين آتك ستي ساني رادوبته جتون سيدنا إبراهيم كوني أرجين كن يوكاباتين كن أكا إسليات دانيتي وان حال الراجر حالات تججيرمو وان بفتوك الراجر بفتوكو تججيرمو وان gama tokkorraa gara gama tokkootti jijjiiramu kanatu rabbiin ta'uu danda'a akka isin jettanitti kuni rabbii miti jechuudha. Maaliif jennaan jijjiiramni wanti irratti malu seenee bahee seenuun bahee lixuun wanti irratti malu makhluuqa waan guyyaa keessa argame malee rabbii miti jechuudha. Kana mufassiroota yookaan warri lugaa arabiffaa gadi bu'anii beekan akka kanatti hiikan jechuudha aayaata kana. كتاب الإمام الإسفرايني كتاب جدامو التبصير في الدين كتاب جدامو كتاب إمام كان جزء تكوفا صحيفة إبا تكوفي جاتمي تكوفا الرتي ني أرغتني جتشورة تفسير كان. وقال القرطبي إمام القرطبين يرو تفسير آيات نقول أمال جاني تفسير قرطبي جزء كده جافا صحيفة شنتمي جافا فول جات شنتمي جافا الرتي جتشورة. قال المفسرون مفسرتون أكن جداني جان في قوله تعالى ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل أي هديناه صغيرا جج ربي وانسان مل هندر كل كلاواته ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل جج جدكن آيان جتتني أي هديناه صغيرا تكأنما إسارة أجل جنجر سيدنا إبراهيم ججو تكأنما إسانير مسلمة مؤمنة تراني كفري كيسا كبؤان هنتر ججو معاصي غرقودا كيسا كبؤان هنتر ججو وان أمني توكو إساني تهركسان آيانتون جلاديد ججو جج ربي تجعل وان تهف وان نمني جدو جعلا. والأنبياء عليهم السلام معصومون من الوقوع في المعاصي الكبيرة فليس فيهم من يزني ولا من يشرب الخمر لا قبل النبوة ولا بعدها. نبوات أن يوكان وحيين إسان الرتبو اندرافي وحيين إيجا إسان الرتبو إنبودا اللي أنبياءتون هندو سيدنا إبراهيم في كإسان مالي جران اللي هند إسانوتو صلاة فسلام ربي كينا إسان الرتي هاجراتو معاصي غرقودا كيسا همبون ججو وحيين إسان الرتبو اندراتس سنبودا اللي إيجا نبي يوم أرغتان بودس معاصي غرقودا كيسا همبون إسين الرتي همالتوان تاتف. تنبيه هبتشيسا قوله تعالى ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه ليس معناه أن يوسف عليه السلام هم بالزنا بامرأة العزيز. آيان نتني ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كجتتن معنى إسي أكا أمني توكو توكو جدوميتي سيدنا يوسف عليه السلام أكما أنبياء تبراتي إسان الله نبوما أرغتشون دراتس سنبود الله معصيها غرقودا كيسا بؤون إسان الرتي همالو جتشو كناف إسين آيان توني سيدنا يوسف تو زنا يوكان هموتو والقنمتي سالا حراما كان إتي دلقو راف ياد جتشو ميتي ummanni akkana jedhan kun waan akkanaa kanarraa of qabuun barbaachisaadha. Nabiyyi dhiisaati shaynummaan tokko yookaan immoo namnummaan tokko jechuudha jiraataan tokko zinaa dalayde yookaan karaa haraamaatiin wal qunnamtii saalaa goote yoo jedhaniini ofirratti hin fudhatu akkamitti waan akkanaatiin na himtan jedha. Kanaaf nabiyyiin kana caalaa waan akkanaarraa qulqullaa'uun isaa dirqama shari'aan godhe waajiba godhe jechuudha. Anbiyaa'ota qulqulleessuu qabna waan akkanaarraa. وإنما معنى وهم بها معنى إساه أكم وهم بها جتشون كن أي هم بدفعها
لولا أن رأى برهان ربه أي أن الله أعلمه البرهان ربين وانت كن شريعة كيستي هنتهو جتشو سيدنا يوسف دران مرة ربين برسيسي ربين بيسيسي كناف وهم بها جتشون كني إسيتنا إسين وانسان إرى بربانان إرى فينان إسيتنا أفرى دفعي قد أفرى ديبسو yaadanii ofirraa deebisuu turan jechuudha sayyiduna Yusuf alayhi salam. وهو أنك يا يوسف لو دفعتها لقالت لزوجها دفعني ليجبرني على الفاحشة أصو إسي كان أفرى ديبسو داف يوكا غرا دوباسنين أفرى دربو داف يو دوكا كديم تتاتي إسين كن وان حراما كان نتي دلقو داف akkanatti na duuka deeme jettee silaa malika aziiza jedhan isatti himte jechuudha silaa abbaa manaa iseetti himte jechuudha silaa falam yadfacaha bal adaara lahaa dhahrahu dhaahiban inni maali ufirraa deebisuudhaaf yaalii gochaa yaada gochaa ture akkamitti ufirraa deebisa jedhee yeroo laale irraa duuda gara galfadhee yoo deeme akka kanatti ofirraa deebise waan haraama kanarrallee isii deebise jechuudhaan kana yaadanii sayyiduna Yusuf alayhi salaam gara duuda isaanii gara isii gara galchanii jalaa deeman jechuu anin fedhu wanni kun haraama je'aniiti jalaa deeman jechuu silaa osoo itti gara galanii ka ofirraa achi darban yookaa daf'i ofirraa dhooggan taate silaa natti deemaa ture an ofirraa dhoogge malee jettee himatte akka sanitti silaa dharalleen ta'u itti fakkeessuun malaa namicha sanitti jechuu ka itti himattu sanitti kanaafuu jalaa deemaa turan jechuu sayyiduna Yusuf alayhi salaam fashaqqat qamiisahu min khalfin isaan jalaa fiigaa jalaa deemaa turanii isiin hoo qaqqabachuudhaaf isaan jala fiidee jala suksuktee jala deemtee gara duubaatiin qamiisa isaanii baqaysite osoo itti rarraatu jechuu kanaaf isaan jalaa deemanii jalaa dheessanii wanti kun waan hin taane shari'aa keessatti waan hin geenne rabbiin hin ajaju waan kanatti je'anii jalaa deemu nu argisiisa jechuudha qamiisni gara duubaatiin baqaquun isaa فكان الدليل عليها رجاء سرة تيكون اللي قال تعالى في براءة يوسف ربين سيدنا يوسف دلقا أكناتنا بدو كافوكتو أكناتنا الراكل كل سراف قرآن كيستي مال جده قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين مال جتنا متينتون تزليخا جرمتتني مال جتة إني نرهم برباني أنمت إرة بربادي قالت امرأة العزيز إسين أكنا جتيجئا الآن حصحص الحق رقام الأتاجر حقين رقام الأتاجر وان والأبدني فين كبدني أنا راودته عن نفسه أنا تو نفسي إسرة أن أف ببريتش إساتي ديمي أنا تو إسرة بربادي جتي وإنه لمن الصادقين أنا تو كجيبا إسنر بربادي جتي دبتي مالي أنا ماتو إر بربادي أنا تو كجيبا إني لمن الصادقين إساتو وإني ورّا رقاي الراي ورّا كجمني اتمالو متي جتي جتشو إسماتو رغاء في الرتبه حق أسان إفباس جتشو دكاراتو كن آيات ربي تبوسي وقد بيّن الرازي في تفسيره أنه لا يصح تفسير الآية على أنه عليه السلام هم بالزنا الإمام الرازي تفسير إساني مفاتيح الغيب كتابة جد مكيست يرو آياتنا فسرا يرو آياتنا حيكا مال جداني جزء كد أصدتفا صحيفة لبا أفري فأفرتم الردي مال جدان نمني تفسير آياتنا سيدنا يوسف عليه السلام دلقا فكتو تنا اتفاد وان حراما كان اتفاد جد تفسير آياتنا قد يوكا هيك سر جرو كراهك أرنجرو نمني سني تفسير رسي أكسيته انتهو جأن فقال إن يوسف كان بريئا من الهم المحرم إمام الرازي مالجأ سيدنا يوسف قل ترنجأ وان حرام كانت ديمو إرى قل ترن ربت إسان تيسيج أن تكن إسان إرى وهذا قول المحققين من المفسرين والمتكلمين وبه نقول وعنه نذب مالجأ أبان كتابة
كوني جتش كن تفسير كن سيدنا يوسف تهملو تفسير سيدنا يوسف تهملو جلا غرغلي جلا ديمودان اسين دوبان قميص اساني بقيسته كجدو سن تفسير دغاته اسا محقق توتا ور علمي شريعه رسولك اجيلا برسيسنتو افباسي جان والمتكلمون أما اللي ور علمي توحيدا علمي عقيدة برسيسن اللي كون الشريعة رسولك يسد هنتهو نبي واني كان هملتو جتشو كان إفباسني جان نتس كرا كان الرجرة كانوا مجنة أنبياء تقول كل سوار إسان همل الرا كان الرجرة وان تفسير كن جد تفسير أما إمام الرازين جاني تفسير كجيلان كن جد نجرجرة تفسير كانان جنة جان نتس والأنبياء عليهم السلام معصومون من التلبس في المعاصي الصغيرة التي فيها خسة ودناءة أمو معصيان تتكان كأني إسي كيسا هنجره أنبياء ترتنو وملتي قروا معصيان تتكان تكأني كيسا هنجره سنويو أنبياء توني دلغاني إرهن ترانجئان ربين إسان بيسيسي دفئك إسان إرها ديبئان إسان تاسيسا جئان معصيان تتكان تكأني كيسا جرو صدركان ما قبوسون كيسا جرو كن اللي أنبياء ترتي هملتو فليس فيهم من يسرق ولو حبة عنب لا قبل النبوة ولا بعدها فكينياف أسو حبة عنبا تكا وكان فري عنبا تكتي أسو كهاتو تاتي كن فري عنبا هاتي بر أسو جدني وانت كن معصياتكو حق أنا ماسن حق أمالتي وان ما كتهت إكو اللي هاتاتو فوري سلبينتو كيسا جرجتشو xiqqeennatu keessa jira jechuu macsiyaati koo ta'u isii wajjiinu wanti akkanaa kuni anbiyaa'ota itti himmaltu jechuudha ta xiqqeenni keessa jiru kun nubuwaadhaan yookaan waxyiin irratti bu'uun durattis sana boodallee ويجوز عليهم ما سوى ذلك من المعاصي الصغيرة التي ليس فيها خسة ولا دناءة تسلبني يوكان نمتي كيسون كيسا هنجر معصيان تتكون إرتني ملتي كيسا هنتوران يوسو إرا توبة نيجعا كما حصل مع سيدنا آدم عليه السلام أكما سيدنا آدم وجين أرقمتي معصيان تكون تكيني كيسا هنجر إرا أرقمتي لكن إن حصل منهم شيء من ذلك ينبهون فورا للتوبة قبل أن يقتدي بهم في تلك المعصية الصغيرة غيرهم من أمتهم فيفعل مثل ما فعلوا لأنهم قدوة للناس تقوتي كأنهن كم نسان يوكا إرى ملأت يوكا كإرى أرقم تتاتي توبة إرى قد أنجتشو ربين دفع إسان بيسيسي إرى هنتوران مالي في جنان إسان هدأنو أمة إساني هنداوان تهانيف هدأنو أكا هنقود أن نمني وان سنكيست إسان لالي أكا دليني ربين إسان بيسيسي إرى ديبي أنجتشو ويجوز في حقهم الأكل والشرب والنوم والمرض غير المنفر والإغماء من الألم والزواج والموت أما اللي حقي أنبياء كيستي مالتو شريعة كيستي إرتي بكعا جدامي شريعان كهيامي إرتي نبكعا كجد شريعان مالفا جنان نياتني جي أما اللي ندوغان إسان أكما نياتن أكما ندوغان أما اللي نرافن هرباني كباني والمرض غير المنفر أما اللي إبي نما إسان الراهم بك أتشيفني إبين أكسي إسان الرتي نمالا جتشودا والإغماء أما اللي ققبني إسان الرتي نمالا رفنو تجمع فعرفت جودان يوكان إمو دين الأفيادو كيسا دبراني وانتي توكو إسان مودتشو ركون شنكان إسان مودتشو را بيلي وانتي أكسي ركون إسان مودتشو را وانتي توكو ققبني اتدفع غارو إبين ققب دور أجل أمي أفان أرومو كيسا تبيكمو توكو إسان الرتي همالو غنكما جداني علماء نوف بيانسان يوكان إفانو غلچان جيچو أما اللي فون اللي إسان الرتي نمالا نبقى في شريعة كيست إسان نفودان والموت أما اللي دوتي إسان الرتي نمالا جيچودا أكما نتدون إسان اللي ندو أنجيچو برنوني كانت آنو مالي دا محاضرة كد أسقلا فادا المحاضرة 19 البدعة وهي بدعة را إلى الجسيتي وان رسولهن دلقين إنوجتين كرسول بودان نمني كراغود شريعة كيستي صحابة هاتو كصحابة بودان أفي هاتو وانسون شريعة كيستي حكمين إسا مالي أكمي كجدو إلى اللججو البدعة عند أهل السنة والجماعة بدعتان
سواد الأعظم رسول صلى الله عليه وسلم جداني وري فرقان يوكان موتو أمانتا كيستي أمني جنا أدان ففجأة أدان غريدا والقودو تاء غرو غرين حكرت هفتو تحكرت هفتو سواد الأعظم إسين أهل السنة والجماعة جاني رسولي حديث أبو داود نؤدي سنكيستي دبتني أهل السنة والجماعة كان برتي وانتي رسولي هندلقين هنوجتين رسول بودان كنمني كراغد الصحابة هاته ور صحابة بودان رفها تهني مالي حكمين إساك جدو تعريف البدعة بدعان مال جتشود بدعان أفان أرباك ستي مالي البدعة لغة ما أحدث على غير مثال سابق wanti fakkeenyi akka isaa zamana rasuulaa keessatti sallallahu alayhi wasallam hin dabarin tokko shari'aa keessatti karaa godhamuudha jedhan lugaa keessatti waan kanaan bid'a jedhaniin jechuu qajeelaa haa ta'uu baatu eega rasuulaa booda zamana rasuulaatii boodaan wanti karaa godhamu bid'a jedhama afaan arabaa keessatti bid'a jedhama kun bareedaa haa ta'uu fokkataa haa ta'uu وشرعا المحدث الذي لم ينص عليه القرآن ولا جاء في السنة علماء شريعة اللي أكنوا مجيئا مال جئني كحديث الله الأفنين كقرآن الله قرآن كيست الله دبت من زمن رسول بودان وان شريعة كيست كراغد أمين بدعة جناجعا ذكر ذلك اللغوي المشهور الفيومي في كتابه المصباح المنير مادة باء دال عين وهي سير لغة أفان عربا كيست علماء لغة الراكتهن الإمام اللغوي الكبير الفيومي كجد أمن كتاب إساني المصباح المنير كجد أمو كيست بالي بقى في دالي في عين كلماتنا يوكان جد شكنا هي كان إسي عربي فكيست تجرو يروكاهن هي كان بدعة جدشو كنا هي كان إسا كان جان لغة عربية فاكستي كان جان كآية كيستي ندفن كحديث الرتي ندفن كموت زمن رسولا بودان شريعة كيستي كراغد أمه البدعة تنقسم إلى قسمين إدو لمتي قودمتي بدعانتني القسم الأول البدعة الحسنة وتسمى السنة الحسنة سنة حسنة اللي نجد أمتي بدعة حسنة اللي نجد أمتي سنة غاري نجد أمتي بدعة غاري نجد أمتي جتشو وهي المحدث الذي يوافق القرآن والسنة وان اسين سنة رسولا حديث رسولا موافقة قوتف حديث رسولات واول فرأتف قوتشسون كرسول لهن قدين كنمني صحاباته عالم براته شريعة كيست كراغد اسون سنة رسولات والفرأنان سنة غاري جد أمتي بيكمتي أما اللي بدعة غاري جد أمتي وان اسين بيكمتف كنا في جدشون قرآن في حديث رسولات والفرأته والقسم الثاني البدعة السيئة بدعة بدو يوكان فكتو كجد أمتو وان كرا رسول بودان كرا قد أمي شريعة كيستي فكتا يوكان بدا كتايجتشو وتسمى السنة السيئة سنة سيئة جد أمتي واممتي وهي المحدث الذي يخالف القرآن والسنة إذ إسينتني سنة سيئة تجننتن سنة جتشون أكالوغا عرباتي كرادا كرا رسولا يو جنلي كرا رسولتا سنان كرا جتشودا سنة سيئة جدمتي يو جنو كان حديث رسولات سيئة وكان فكتا جتشو سنتاني كرا بدا كرا شريعة كيستي قد أمي جتشو كان الرتلي واممتي بدعان كرا غاري كرا رسولا كيست شريعة رسولا كيست كرا قد أمي الرتلي نواممتي جتشو قرآن اللي ولنفرأتو حديث اللي ولنفرأتو جتشو إسينتون وهذا القسم هذا التقسيم قودمني كن بكلمت إدو لمت قودمون كن مال الرا فرأتمي مال الرا غليفي علماء إدو لمت قودن مال الرا إساني قلان إفبانان قودن كجدو كان مفهوم من حديث جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه صحابة قد كتهن صحابة جرير بن عبد الله البجلي جد أمن حديث رسول الرأوديساني حديث رسول كرا شريعات النكيس كرا قدشون نتاتي وانتسون كرا شريعة والفرأة قرآن في حديثا كوالفرأة يوتاتي كرا غاريدا نمتها جتشوسا حديثا رسول الرانو أديس جتشودا
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سن في الإسلام سنة حسنة نمني إسلام كيست أمنتا إسلام كيستي كراتوكو كراغودي أما رسول مال جدن جيتشو داري أمنتا إسلاما كيستي جدن زمن إساني كيستي الليوته زمن إساني بودا الليوته جيتشو أمنتان إسلاما إيغا رسول دؤني بودا إيغا رسول الدنيا تنرى بوكتني بودا أمنتان إسلاما هنجرو جيتشو متي أمنتان إسلاما حقا أماتو نجرا كناف إيغا أندو إلي نمني كراغودي أمنتا إسلاما كيستي فله أجرها جدن أجري كبا جان إني ثوابني كبا شريعة واوال فرأة يوتي ثوابني كبا جان وأجر من عمل بها بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء إني كرا قدسون اللي ثواب قداك أبا نموني كرا إساسانيس كبتني وان إني قدسان وان إني كرا قدسان كراسان وان سان يو هجتان أمني هجتان سون اللي ثوابني إساني فجرا أما اللي عدد لكوفس إساني هدومين نمو توانسان هجتيتين ثوابني نمجا دورا كرا قدساني فني دي بأجي أنجتشو كان رسول ما تفارسه رسول ما تكرا غاري دا وان غاري دا جدي اجرين irratti argamti jedhe deeme jechuudha subhanallah ومن سن في الاسلام سنة سيئة akkuma kuni mirqaanee gammadee thawaaba irratti argadha inumaa yunamni naboodan hojjatellee thawaabni isaanii akkasumatti analleef taha jedhee mirqaanu kana namni karaa fokkataa yookaa badaa karaa godhe jechuudha shari'aa islaamaa keessatti amantaa islaamaa keessatti kaana alayhi wizruha macaasin yookaan diliin isarra jirti ammallee qixaatni yookaan immoo adabbiin guyyaa borullee isarra jirti je'an man amila wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghayri an yanqusa min awzarihim shay'un osoo dilii isaanii sanirraa wanni takka hin hir'anne ummanni isa boodan karaa fokkataa san isa laalanii dalagan yookaan hojjetanillee isaanirrallee ni jirti isarrattillee akkuma lakkoofsa isaaniitiin deebiti jechuu rabbi warra akkasiisanirraa nu haa qabu rawaahu muslim hadiisa kana imaamu muslimtu odeessee jechuudha kitaaba isaanii sahiihu muslim keessatti kitaabu zakaa kitaaba zakaataa keessatti baabul hafi ala sadaqa ولو بشق تمرة أو كلمة طيبة وأنها حجاب من النار صدقة قدتشو باب صدقة قدتشو كيستي وان كان دبة جتشودا أجري وان إرت جرتوف عذاب إبد جهنم الروان نما أيدوف كن اللي أكسمت أجري نجرتي في إبد جهنم الراني فقاتا نمني كرا رسولا قد يكون وان غاري شريعة كيستي وان دلقيف وان غاري سنما إتوان ككاسف نمني سن اللي إسابودا هدومتي وان دلقيف سوابا قداك أباتشو إسا إبد جهنم الرا إتين فقاتشو إسا إبسان وان غاري تو إبسان جتشودا سبحان الله كتاب إساني صحيح مسلم جزء صدفة فول سدتمي تربة فرتي ني أرجدان جتشور أوان كنا تنبيه وبتشي سبيرا إن قيل هذا الحديث معناه من سن في حياة الرسول صلى الله عليه وسلم أما بعد وفاته فلا حديث نكون كرجاء التنقود أمو يروم زمان رسولا كيسنا ما كرا قد والرسول جدينين كقد والرسول جدينين كهجتي يوجد أمي يوسني جد أمي قافة حديث نكون إيجا رسول دواني بودا رقاته وندنده يوجد أن يقال له نما كسر سني مال جنان جتشو أنت خصصت هذا في حياته جرو رسولا وكان جرين رسولات خاصي قوتيشو دوان كنا والخصوصية لا تثبت إلا بدليل وانتكو خصصون يوكان وانتكو خبتسون شريعة ربي كيست شريعة رسول ربي كيستي رقاد أمالي هنتاتو وجعن جنان جتشو وهنا الدليل يعطي خلاف ما تدعي رقاني مو خصوصيان انجرتو جد أيو مالي خصوصيان ما قولو رقا إرتي تعمالي حديثني رقا انتوفي رقا انكبدو أكام تاتا جد أمان جتشو لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال من سن في الإسلام ولم يقل من سن في حياتي حالا عن جرو حالا عن اسم كيس جرون حالا عن زمان عن كيس جروتين نمني وان عن انجدينين قد نمني وان عن انجدينين كرا شريعة كيستي كرابني كراباسي جداني رسولي جرين إساني قفان زمان إساني قفتين خبتسيني أتمالف خبتسيتا رسولي أمنتا إسلاما كيستي نمني كرا قد إجي أمالي أمنتا إسلاما أكما جنة إيقا رسولي دواني اللي نما جراجتشو أتمالف جرين رسولا بيتشا كيستي
قبطي ستارة قاين كبدو جنان جتشو فإن قيل أليس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما رواه أبو داود وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة يو أكنا ننجد أنه نمني تكونوتي دفه رسول صلى الله عليه وسلم حديث إمام أبو داود نؤدي سنكيستي وإياكم ومحدثات الأمور جأني وان تكو كراغدو إرّا فقهات دا جأني فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة جأني واني كراغد أم هندو جلنا وان جلنا تجأني واني جلنا تهموتو هنتهو جداني أكمت أكان جتايون ونجدان سنن أبي داود كتاب السنة باب في لزوم الجماعة عقيدة أهل السنة والجماعة شريعة كرا أهل السنة والجماعة رسول صحابة الآمني صحابة بودلين كرا كان كبرنا عليكم بالجماعة جداني رسول دبتني ترنسن كرا جماعة رتهافو نمني برباد جانيت إمام أبو داود سنن إساني كيست حديثة كان دبتني وهي بدعان غارين جراتشو في كان اللي أكست دبتني لفكاهن جتشو جزء أفرفا صحيفة ربا لما فا كيستي فولا ربا لما فرتني أرغنا جتشو دوان كان فالجواب ديبن إساما لنما أكزر إسان أن مراد النبي صلى الله عليه وسلم ما أحدث على خلاف الكتاب أو السنة أو الإجماع وان كراغد أمي رسول بودان وان قرآن فالس وان آيات قرآن فالس وان حديث فالس وان إجماع ولي قلت علماء أهل السنة والجماعة فالسو اتبار بعد مالي رسولي صلى الله عليه وسلم قوتي شوف وان إسان بودان كراغد أمي اتهم فين جتشو أجلنا يوجد أنسان أو الأثر تكا حديث رسول جتشو وان فالس جتشو في شرح النووي لصحيح مسلم إمام النووي الحافظ النووي جتشودا صحيح مسلم يرو شرحي قدن مال جدن ما نسه قوله صلى الله عليه وسلم وكل بدعة ضلالة جتشي رسولا وكل بدعة ضلالة جتشو كني هذا عام مخصوص جدن عامي فكات السورة أكد أجيتي حديثا يرو نمني حديثا كان جد أجيتتي عامي ستي فكاتي وان هندما ولدتك أبتو وان إيجا رسول دو أن كراغود أمي هندان جلنا وان جدو ستي فكاتي إن موتو مخصوصة جدًا واني اتفاد أمي مو وان توكو كوفا جدًا والمراد به غالب البدع الرهدو بدعات ملك اتفاد أمي جلنا تهاجر أمي كاتفاد أمي توكو غاري تها شريعة والفرطة آيات والفرطة حديثة والفرطة ولقلت علماء والفرطة هنجرو جاتشومي تكا اتفاد الرسول صلى الله عليه وسلم إنما الرهدو أيتشو لك إسان اتفادا نظير ذلك حديث كل عين زانية ما لرقان كينا رسولي هدو هندما اتفادو دابون وان كراغو دامي هند اتفادو دابون إساني مالي رقان كينا كنرت جنان حديث براك ستي مالجئ الرسول صلى الله عليه وسلم كل عين زانية إجي هندو يزناني دلايدي حرام كان ندلايدي جعن والعين الزانية هي التي يحصل منها النظرة المحرمة إجي زنا دلايدو جدامو واني حرام نقر زناتي نما أوفو إلالتي أكسي شعوات عن إلالون دبرتي حلالا نمان تينسان سنتو زنا أجدامي وامامي سنموتو إجي هندي ولي قلتي سنكيسا نبوتي حرام ما سنكيسا نبوتي جتشومتي إجي قرين ينبوتو وانت هيف إنما مال جدي ليس معناه حتى عيون الأنبياء تحصل منهم النظرة المحرمة فكين يف إجا أنبياء أتا واني حرام نكسي إرهن أرقى مجنة جرة واني نكسي إرهن أرقى مجنة جل مري بيني جرة كان بيكون دركا منورة جنة جرة إجي هندو أكمت حرامني إرى أرقمتي تاجتشو وصو ظاهرة حديثات ديمني حديث نسون أكما حديثة كانت جتشو إجوما توكو يوكان إجا إرهدو إجاتو وان حراما كانت تسينا حراما كان كيسا بو أجتشو ملي إجي حراما كيسا هنبوني هنجرتو جتشو متي جتشو أكما سن بدعان وانت رسول بودان كراغو دم إرهدون إسايو جلين تهلي كجلنا هنتين كشريعة والفرأة كرسول الرتك كاسن نجر جتشو هن أبم سيسو جتشو
كان ديبين إساني جرسا ورا نما أكزد إيقافة سن إنما معناه أغلب العيون يحصل منها النظرة المحرمة كذلك لا يمنع من كون الحديث عاما مخصوصا قوله كل بدعة ضلالة بدعان هندي بدعة جلنا تججون حديثك نخبت إسو إسا إرانو هندوك ججان مؤكدا بكل كلمة كل يوكان جتش كل جتتنا هندما يوكا شوفما معنى نسي لغة عربي فاكه ستي غرو معنى برالينيك أبدي الرهدولن اتفدما هندما يوكان شوفما قفاف كل لفين يوكا جتش كل جتتون شوفما في يوكا هندما فصنتاني الرهدول لفني رفتي جتشو شريعاك ستي مال جدي بل يدخله التخصيص مع ذلك كقوله تعالى تدمر كل شيء رب القرآن كيستي مال جدي تدمر كل شيء جئ هل دمرت الريح السماوات والأرض كلنسي سني كلنسي أمة سيدنا عاد بلسيتسون كلنسي إسان هلاكا قوتسون دچي في سمي هلاكا قون وانما دچي في سمي جدوجر دچي روانما جرو هلاكا قوتي مالي بلسيتي دبم سيفتي مالي دبمو إساني رت سبب تاتي مالي دچي في سمي هنتوين أجتشو كنافو تدمر كل شيء كل جتش جتتون أسلين مجرت جتشو آياتنا كيس كناف إرهدو وكان وان دچي في سمي جدو جروسا بلسيتي مالي هندمايو وان جرو بلسيتي جتشون اتهم فدام نجتشو دچي في سمين وان هن بدينيف إنما دمرت كل شيء مرت عليه من رجال عاد وأموالها والروتا أمة سيدنا عاد سن إساني في كابينيوتا إساني ورّا اتدفت بلسيت مالي دچي في سمين تون أجتشو akkasuma kunillee bid'aan irra hedduun yoo jallina ta'ellee bid'aan jallina hin tahin wanti karaa rasuula boodaan godhame ka shari'aa wal fudhatu ni jira jechuudha kanarraa ragaa isaatiin arganna قد يحتج بعض هؤلاء بحديث من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد حديث تقوت جرا ورّي أكزد أنسون كان رقا قد أتشود أفتارني حديث نكوني مو رقا إساني فهنته قدبو أني يوت انطلني لالني براتن جتشورا نمني قدبو إيه براتي سرتي حديث نكون أكا رقا إساني فهنتاني لالا جتشوني بيكا رواه البخاري حديث كان إمام البخاري تؤديسي صحيح البخاري صحيح إساني كتاب الصلح باب إذا اصطلحوا على صلح جور فالصلح مردود صلحي وان بدر رت يوكان حدي دبر الرت شريعة فعلى سرت يو إسان صلحي قروا بربادا صلحين سن انتهوا جداني يروان كان دبة شريعة كيست وانتكو وان جروف يروان كان برسيسا حديث كان فدتني حديث كان دبة إمام البخاري جزء أفرفا صحيفة دي دمي تكفر رتني أرقتني فالجواب ما الجنان أمتا حديث كان رقاق أتشور أفتارا سنين أفهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله ما ليس منه أمريكا إن كان أمنتا إسلاما كأنفيد شريعة إسلاما كأنفيد كان وان إسان والهم فود أني نمني كراغو دي إسمرتي دي بيواني سن إراهم فود أتمجد أمالي واني إسا والفود شريعة إسلامتي واني والفود هندي بيسرتي جتشومي تجتشو أن المحدث إنما يكون ردا أي مردودا إذا كان على خلاف الشريعة وأن المحدث الموافق للشريعة ليس مردودا وانت شريعة والفرأة هندي بفمنا من جسن الرد جتشو متجتش رسوله صلى الله عليه وسلم كان بيكون نور هاجرات ربي نسن الرهاجالة نما وان رقه اتفيدمي نما برالي فيد رب واتاسسو برنوتا كي كان الرأس مرة آبا هنگا برنوتا براتي وليتي دي بنوتي نغان ناتوران سنين جدا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا الله يا الله يا